تقعد هي هي. نعطي نصيحة لخاوتي les jeunes اللي راهم طالعين واللي راهم خرجوا من القراية واللي ما مشي يقراو، خويا احكم كالصنعه، شوف وين تميل ليها، احكم صنعه، عيي روحك، معليش ما تخلصش، معليش تخلص شوية، بصح دير صنعه في يدك، لانه الوقت اللي رانا فيه صح القراية مليحة، بصح الا ما قريت c'est pas la fin du monde. ما قريتش تكون عندك صنعه في يدك خويا، خير ما تقعد la débauche يقعدوا يلعبوا بيك وبيعنا هذه وستنى نروحوا هذا ونسرقوا هذا، تولي صايب روحك في الحبس. مالا نصيحة لخاوتي اللي راهم طالعين، احكم كالصنعه، عجبتك la plomberie، عجبتك اي métier عجبك، ادخل اخدم خويا، ادخل اخدم، تعلم، طيح ونوض، لانه واحد ما حيبكي عليك. الا فطنت في عمرك 30 سنة حتى كي تتعاطى المخدرات وتولي inconscient، بعد تفطر 30 سنة ولا 35 سنة ومن بعد تقول هذه ماشي بلاد، ولا تقول باللي ما درت والو في الدنيا هذه، هنا c'est la faute تاعك. هنا تبدا صغير تكمل صغير، تبدا الخدمة صغير تتعلم مليح. الخدمة الا بديتها 16 سنة، 10 سنين expérience وكذا، 12 سنة وكذا، راح تولي طرطك خويا. الا بديت خدمة 30 سنة راك retard، تولي ما تقدرش توقف والخدمة مازال ما تعلمتهاش. هنا نعطيكم نصيحة، راني كل ما ندير فيديو لخاوتي الصغار اللي نشوف فيهم كل يوم ضايعين، اللي راني نشوفهم كل يوم بالعين، كل يوم يشربوا في الدواء، كل يوم يزطلوا، راني نصيحة لخاوتي هادوما، فيقوا فيقوا avant que ce soit trop tard. كاين ناس بزاف تقول لكم باللي تخدم ولا ما تخدمش كيف كيف، واش دير لك جملاين واش دير لك 3 ملايين. مالينا كانوا يخدموا قل من الشيء هذا، ورباونا وكبرونا وداروا ديار وتزوجوا وداروهم كاع، ورانا حنا ان شاء الله بولادنا والحمد لله. مالا نصيحة لخاوتي الصغار، فيقوا فيقوا فيقوا، ونوكل ربي، نوكل ربي على جميع واحد كان سبه باش دخل الفسق هذا في البلاد هذه، سواء كانت قناة وطنية دخلونا الشطاحات يحكونا على حياتهم، سواء كان caméra cachée اللي جابوا لنا الناس اللي تسوى ولا ما تسواش، سواء كان les réseaux sociaux اللي يطيحوا ويخسروا الهضرة وخسروا لنا بنات وخسروا لنا ولادنا، سواء كان مؤثرين يلعبوا مؤثرين. نعرف المؤثر الاب والام، الامام تاع الجامع، ال prof تاع المسيد هو المؤثر. المؤثرين اللي لاعبينها حياة مزيفة ويطبعوا ولادنا وبناتنا على رسالهم باش يطبعوا الحياة هذيك، نوكل عليهم ربي ان شاء الله اللي هما شاركوا باش كانوا ولاد بلادي هكذا، لانه راهو قلبي معمر. راني كل يوم نشوف واحد زوج ضايع، واحد زوج ضايع، واحد زوج ضايع، ولادنا راحوا. هذا واش حبيت نقول لكم message خاوتي، تبعوا كالصنعه اللي تميلوا ليها، واللي ما قدرش كاش عفسه نقدر نعاونو لله في سبيل الله، كاش عفسه نوقف معاه باش يدخل يجري كاش centre معرفة كذا، مرحبا بكم، انا هنا. السلام عليكم.